والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد فنواصل درسنا في هذا الكتاب. علامة الرفع جرسنا، وهو القسم الأول من أقسام الإعراب الأربعة، ودى علامة النصب يقبل. قال الشارح رحمه الله: ولما أنهى الكلام على علامات القسم الأول من أقسام الإعراب الأربعة مالتنا كما جمر أو عينت كإعراب عينتوش ملكتوش نقرن سيجرس صاحب المتن على، وهو الرفع القسم الأول يتباله أصالة ونيابة. ضمن قدي علامة الرفع متونه أصالة النوب لنا واونا عليفنا نون نيابة يونالو بلنا للسن سيجرس أخذ يتكلم شرع مالتنا جواب أخذ من أفعال الشروع تونالج يناقر قبا يناقر جمر من ناقر نيازة على علامات القسم الثاني من أقسام الإعراب، وهو النصب أصالة ونيابة. ملكت سيهونو بأصل الندم هنا بنيابة بما تكات ملكت ميهونو تن ينصب انجدي للرفع بلو من دنيارو. فأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. يرفع أصالة ونيابة علقوا كرفع قطلو من أقسام الإعراب الأربعة نصب، وهون ينصب ملكت أصالة ونيابة يستمر جمارا. فقال صاحب المتممة: وللنصب رفع نقدي عرفوال يستاوس كاله يستاوسال ما يستاوس كاله روك عدلم زور بلو يايا. رفع لا ينقدي هي رفع عامل لفظي ليهون يشلال معنوي ليهون يشلال. عاملو لفظي مهنا معنوي مهنا بلنال. زلاي دقمو يعرف لنا عاملون بينقرونال ساتشو كمينقرون عامل نصب المثال عامل من دين بتشانو ميهونو ميلون موصل انشلالن كتردى. وللنصب وهو ما يحدثه عامله نصب مالت عاملو እንዲከሰት የሚያስገኘው ነው አሉ ሰራተኛው። سواء كان فعلا عامل ማለት ነው أو اسما أو حرفا. عامل من بيهون قالوا يا شباب فعل بيهون እንግዲህ فعل ለሁለት ከፍለናል። من የሚባል فعل አለ ብለናል يا شباب؟ نعم لازمና متعدي ይባላል። ስለዚህ لازم አሁን እዚህ ቦታ ነስብ ቦታ ምን የለውም ነው የምንለው፣ ቦታ የለው። فعلም ቢሆን የምንለው እንግዲህ ያው ምን ከሆነ ነው متعدي ከሆነ ወይም ደግሞ ያው من اخوات كان كذا ከሆነ نسب ይሰራሉ እነካነ واخواتها። طيب ስምም ቢሆን አሉ ስምም እንግዲህ فعልን መስለው አስሉ ነስብን መስራት የፊዕል እንኳን ቢሆን فعልን መስለው የሚሰሩ አስማዎች አሉ ይመጣሉ ወደፊት። እንግዲህ ስም የፊዕልን ስራ ይሰራል ስንል فعሉ لازم ሆኖ በረፍዕ ብቻ እክትፋ የሚያደርግ ከሆነ ስሙም እንደዛው ነው የሚሆነው። اسم الفاعل مصدر የመሳሰሉ ረፍዑ ዝም ይላሉ። ከሙተዓዲ ከሆኑ ይነስባሉ ያልን ነው። طيب ጣት ስንለው የነበረው يسير الراكب الجواد السريع المضمرة ይሄ الراكب ያለው ማንን ነሰበ ያልን ነው? الجواد ነሰበው اسم الفاعل. طيب حرفም ይሆናል حرف كذلك إن وأخواتها من ترق علينا من الأجابة. نعم تنسب اسم وترفع كذلك فعل مضارع من السبو نواصب والشال كلها من الناس بلنا لا شباب نواصب كلها من نواصب الفعل المضارع اسم الله يلا. نعم يلا كلها من الناس حروف ناتشو. لذلك كذهب بابال من الرداء يا شباب نسب بميبالو النقر بميسراو نقر من أيهانم نو من له. نعم فعل بها سم بها حرف بها. ስለዚህ عامل النسب لا يكون إلا لفظيا
لفظي እንጂ አይሆንም طيب 5 علامات المبتدا مؤخر ነው للنسب خبر مقدم 5 ምልክቶች አሉት احداها الفتحه وهي الاصل የኛ لما مر ይላል كما مر ይላል ሌላው ንስኻ ስላሳለፍነው ጉዳይ ያሳለፍነው ምንድነው እንግዲህ الإعراب بالحركات طيب እሱን ብዙ ጊዜ ብለናል ስለዚህ ስላሳለፍ እንዳሳለፍነው ሁሉ لما مر بلم عن الصواب بعيد አይሆንም በላ ምን ቢሆን ولهذا اصل لمهونه لا يقوم غيرها مقامها الا عند تعذرها እሷ اصل ስለሆነች የሷን ቦታ ነስብን ምልክት ሆኖ የሚገልጽ የለም ፈትሐን ተክቶ እሷን ማምጣት አልቻል ሲል እንጂ ስለዚህ መጀመሪያ እሷ ነበረች መምጣት ያለባት اصل ስለሆነ እሷን ማምጣት ካልተቻለ እሷን የሚተካ ወደ ሌላው እንሄዳለን አለ ومن ثم قدمها اصل ከመሆኗ የተነሳ ከሌሎቹ ከአራቱ ያስቀደማት اصل ስለሆነች ነው አለ والاربعه الباقيه يقروا تارات هي الالف والكسره والياء وحذف النون እነዚህ ምንድናቸው وهي فروع عن الفتحه فرع للالينا نسخه لو نسخه بين الراء والعين فروع እንግዲህ ፈልስ فلوس እንደሚጀምዕ فرع فروع جمع ሌሎቹ ቀንዘሎች ናቸው ወይም ቅርንጫፍ ይያሉ የሚፈስሩም ይኖራሉ ለፈትሐይቱ ምንድናቸው ይያሉ ነው ያሸባ የሷ ቅርንጫፎች ወይም ቀንዘሎች ናቸው لمن فروع يالنو لمندنو كتباله لأن كل علامة منها أي من الأربع نائبة عن الفتحة فتحا تكتا سلوهن علامة النسب لتوان متشلو كالنزك يارات تبيان داندو فرعنات وين فروعنات شو يالنو لزه بلنا وده تفاصيل اللي قابونا أما الألف ألف علامة النسب هنا جبت مكنات سيقلسو فلأنها تنشأ عنها فلأنها مالتها الألفة تنشأ عنها أي عن الفتحة من إشباع الفتحانو أمتقنية وال فقامت مقامها فتحا سناتك بمن تمتعال لتشالنا شو ها ألف تمتعال ألف كمتاج منو هونچ يا شباب ذا واو ላይ እንዳልነው ضمان اشباع ስናረግ ዋው ስለሚወለድ بين قوسين ምን ብለዋል لانها بنت ብለዋል ይሄም እዛም እንደዛው ነው በግልጽ የማይናገሩ من اشباع الفتحه ስለምትገኛ ሊፍ የፈትሐን ቦታ የዘጋችው ለዛ ነው አሉ طيب ያሊፍን በዚህ ነገሩ علامه النصب ለምን ሆነች ብንባል ይሄ ነው መልሱ والياء اخت الالف يا ان الف ደግሞ ምንድናቸው አሉ ቢጤዎች ናቸው ተመሳሳዮች حرف المد እና حرف المن መሆን ያገናኛቸዋል حرف اللين እና طيب الف مد እንጂ አትፈንም ብለናል طيب ይሄ ስለሚያገናኛቸው فقامت مقام الفتحه فتحه ቦታ የቆመችው ለዚህ ሲባል ነው አሉ ከኡኽቲሃ اختها ማናት ብለናል ና ፈትሐ አይደለች በደም ከኡኽቲሃ አሊፍ አሊፊቱ እንደምትሆን እኔም ሆናለሁ ብላ አሊፍ ጋር የሚያገናኘኝ በኩል አለ ብላ አሊፊቱ እንደሆነችው እኔም ፈትሐን ተካለሁ ብላ የህቷን ወይም የቢጤዋን አዘጋግ ዘጋች ያያኡም በዚህ ጨረስ والكسرة اصل الياء ያ እንግዲህ ፈትሐ ጋር ተመሳሳይነት አለኝ ብላ እንትና አሊፍ ጋር ተመሳሳይነት አለኝ ብላ የፈትሐን ቦታ ዘጋች እህቴ ምሰራውን እሰራለሁ ብላ علامه النصب ሆነች ከስራስ ምን አመጣት እዚህ ከተባለ እንግዲህ ከስራ ያጀበው አክስ ናቸው ፈትሐና ከስራ ፈትሐ ከላይ ከስራ ደግሞ طيب اصل الياء ልብ በሉ አገናኘታቸውን ያጀበው ከስራ የያ ምንድናት አሉ
مسارتنا لأن الياء تتولد من إشباع الكسرة. طيب نوحيها ملو يسبب السباتان للال نوحيها جزء من الآية نوحيها ملو زمان تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين هدي مسلنا نوحيها. طيب أصل الياء سلوهن كسرة فأقاموها أي النحاة أقاموا الكسرة مقام الفتحة فتحيت بوتا كسرايتون أقومات قالوا كأختها أختها ما الناس بلنا يا عند يا أمالتنا حملا على فرعها حملا على فرعها قسم ولدوا ما نو بلنا لا يا أنا بفرع علي حمله سلذ كسر علامة الناس بهنا تبت من قدو يهنا ولو الناس كماتوا حذف النونس لم لو سنم لنقرون وحذف النون أقيم مقام الفتحة نري أقاموها كان مقامنا من الأون أقيم كتب على مقامنا مبالو إلى رباعي كون ميمون انضم معنا قام كون أن لا نوج مقاما مالت يتشالال مبلو مقاما مالت يتشالال يثلاثي كون يثلاثي هنا مصدر بيون مصدر ميمي ظرف الزمان مكان بيون يثلاثي تفتح منه الميم يا رباعي هون لا نلتو لصوص هلو ميميتو من تدرجال تضم مال. وحذف النون يقيم مقام الفتحة فتحة بوتا يقوم مثل من دنا وبيبال لأنه لما كان ثبوتها علامة للرفع قدي ثبوت النون إذا اتصل بالفعل ضمير تثنية أو ضمير جمع مذكر أو ضمير المؤنث المخاطبة علامة الرفع هنا سن العال لم يبقى إلا أن يكون حذفها علامة للنصب ما طالع من انجال هنا مال نعم አሁን ስለ ነስብ ያወራን ስለሆነ ነው አለዛ ለጀዝም ምልክት አይሆንም ማለትን እንዳንረዳ ያለነው መቃሙ መቃመል ምንድነው መቃመ ነስብ ስለሆነ ስለ ዓላመተ ነስብ እየተነጋገርን ስለሆነ ኑኒቱ ማምጣቷ ከረፍዕ ምልክት ከሆነ ኑኗ መውደቋ ደግሞ ናሲብ ሲገባ መውደቋ እንጂ ሌላ ነገር አላገኘንም ዓላመተ ነስብ የሚሆን ስለዚህ حذف النون من علامات النصب يهنو يهتايتونه قال. وأما مواضعها فأشار إليه إلى المثل أنت مواضع بلو إليها يبال مجد مواضع. فأما مواضع هذه العلامات الخمس فأشار إليها مبتدئا بالأصل بقوله أصل تنقدي فتحانات بلنا العلامة النصب متونه وبتاوجون عنده بمالت تكسو. فأما الفتحة فتكون علامة للنصب في 3 مواضع لا زائد عليها فتح علامة النصب متونه بسوس بوتانو قالوا كسوس تتجمرم. نعم الأول أن تكون علامة للنصب في الاسم المفرد المتقدم ذكره. تعرفون أسلفنا في علامة الرفع اسم المفرد مالت في باب الإعراب أو في باب معرفة علامات الإعراب من اندهنا الزالاي والساتيو يالف أهنو اسم المفرد لا علامة النصب تهنا اللي أصالة النال منصرفا كان أو غير منصرف يهم منصرف غير المنصرف تعرف ألفال الزوبوت قد اسم المفرد نو كتب على الزه اطلاق بارقنو اسم المفرد لا منصوب هنا كمتع علامة النصب من دنم هنا فتحانات متفنو. فالأول يمنصرف مثال نحو واتقوا الله الآية 89 بعد 100 من سورة البقرة واتقوا الله ينقدها الله اسم المفرد منصوبنا ومفعول به هنا بفتحة ظاهرة تنصب للنا وندم يعربوا لنا فاتقوا فعل وفاعل ينقدي اتقوا فعل أمر مبني على حذف النون نوم بالو لأن مضارعه يجزم بحذفها واو
እንግዲህ መኖሩን ካየን እሳቸውም እንደዛው ነው የሚሉት ضمير المخاطبين في محل الرفع فاعل እንለዋለን فاتقوا فعل وفاعل لكن يا شباب القرار لا ያው من احكام التجويد እንደሚታወቀው ይሄው አይቀራም ሳኪን ነው ከሱ ቀጥሎ ደግሞ ምን አለ በዶማ ብቻ ነው እክቲፋ የምናረገው እንሰባዋለን ቃፉን አንሰባውም ያ شباب واضح መሆኑ ጋር ሙዕሪቦችም ስለሚስማሙ ነው مع المجودين فعل امر مبني على حذف النون لنا والواو لالتقاء الساكنين لفظا يورقال ይላል خطن አለ ያየነው لكن ሲعربوا لفظا من ይሆናል ይላሉ ይሄው لالتقاء الساكنين لا ينطق به طيب فعل وفاعل طيب والاسم الكريم لفظ الجلاله والله يالو منصوب على التعظيم تأدبا እንግዲህ منصوب علامه نصبه فتحه ظاهره አይባልም እንደሌላው ስም منصوب على التعظيم مجرورنا منصوب ሲሆን እንደዛ ነው የሚያርቡት وعلامه نصبه فتحه ظاهره في اخره طيب ومثله والله يسمع تحاوركما ان الله سميع بصير አሁን ዛሂር የሚመስለው እሳቸው ያመጡት ان الله ያለውን ይመስላል ተሐውረም ያው ነው ሁክሙ ሁለት መንሱቦች ነው ያመጡት ያ شباب ሁለቱም እንደናቸው اسم المفرد የሚለው يصدق عليهما الله مبتدا ነው مرفوع بالابتداء يسمع فعل مضارع وفاعله هلا مستتر جوازا جمله محل ترفع الله خبر تحاور مفعول به ነው لا يسمع راو درس ማለት ነው علامه نصبه فتحه ظاهره ልንል እንችላለን ثم مضاف ነው كما የሚለው مضاف اليه ان الله سميع عليم يجي ان እንግዲህ سواء كان عامله فعلا او حرف او فعلا او اسما او حرفا بلنا የዛ የመንሱቡ ቀድሞ ላይ ተቁላህ عامله فعل ነው አሁንም يسمع تحاور ነው ካልንም عامله فعل ነው የፈለጉት ان الله ነው ካል ዛሂሩም የሚመስለው እሱ ነው عامله ምን ሆነ እንላለን حرف ሆነ ስለዚህ እቺ እና تنصب الاسم وترفع الخبر ነው الله سمعنا منصوب على التعظيم بفتحة ظاهرة تفتح سميع خبره بصير طيب المجادلة الآية الأولى من سورة المجادلة دالون مكسرم مفتهم الجلال بالأول طيب هي اسم المفرد هنا منصرف لهنا والثاني غير المنصرف به اللال نحو ووهبنا له إسحاق ويعقوب له እንግዲህ ለضمير نبي الله وخليله إبراهيم عليه السلام ሰጠነው ለሱ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እንግዲህ ወሃበ ሁለት ይሰራል ግን በአብዛኛው ቁርአኑ ላይ ተተብዑ ተደርጎ ሌሎችም ቦታዎች ላይ እንደተገኘው ኢላ መፍዑልህ الأول በሐርፍ ነው ሙተዓዲ ሆኖ የተገኘው ወሃብቱ ዘይደን ድርሃመን ማለት ትችል ነበር ግን አብዛኛው ወሃብቱ ለዘይድ ድርሃመን እየተባለ ነው የተገኘው ይላል ስለዚህ አሁንም እንደዛው ነው ወሃብና له መፍዑል አወል ነው ኢስሐቅ መፍዑል ثاني አሁን ሻሂዳችን ኢስሐቅ ላይ ነው عامل فعل ነው وهب ነው የነሰበው وعلامه نصبه فتح እንላለን ويعقوبም እንደዛው معطوف على المنصوب ነው فوهبنا فعل وفاعل እንግዲህ ማዲ ላይ የሚገባ እና ሁክሙን ብዙ ጊዜ ያሳልፍ ያለው መንሱብም ሊሆን ይችላል ምን ሊሆን ይችላል ብለን መርፉዕም ይሆናል የማዲውን መጨረሻ እናያለን የማዲው መጨረሻ መብኒ على الفتح ሆኖ ከቀረ ضمير النصب ነው የሚሆነው እና ተተሰከነ ضمير رفع متحرك ስለዚህ وهبنا የሚለው فعلنا فاعل ነው وله جار ومجرور متعلق به وهب باله وإسحاق منصوب لأنه مفعول به وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره ولم ينون ثاني التنقدي غير المنصرف لأنه غير منصرف للعالمية والعجمة إسحاق علم متريامنا عجميام سلالو ولت إلا وجه كزت إلا وجه سلالوبت لزانو إسحاقا يالتبالو طيب وكذلك يعقوب
حكاية كالفلقن نرفعالن على ذا يعقوب نلالن حكاية كفلقن ويعقوب سلمي الآية منصوب لأنه معطوف على إسحاق بمفعول به النت معطوف سلهنا منصوب علامة نصبه فتاة ظاهرة نلالن صرف يللوم للزاونو منصرف سلال عدل طيب وتكون الفتحة علامة للنصب فيه أي في الاسم المفرد مطلقا ظاهرة كما مر ظاهرة كانت كما مر ظاهرا بالتهن اندا سالفنا أو مقدرة بالتهنم كما في قوله تعالى وإذ واعدنا موسى البقرة الآية 51 سورة البقرة فواعدنا فعل وفاعل وموسى منصوب اسم المفرد نقول موسى لأنه مفعول به وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف منع من ظهورها في الألف لا على الألف لا ونسخه الأصوات تعذر تحريك الألف الألف لا تقبل الحركة لذاتها بلنا لا شباب سلزه ألف لا جميع الحركات تقدر عليه بلنا يمجرش ألف ونوسم كهنا طيب فتحم كسرم ضمام تقدر بتالي نلالن ما لم يكن غير منصرف بهون أو تقدير قار سيكال يلم ملوال فعل كهنا دقمو ما نقدر بتال بلنا لفعل لا جميع الحركات مالت ضماننا نعم ضماننا فتحة ظهر يا شباب فعل آخر من كهنا ألف كهنا كسر لا دخول لها في الفعل أصلا طيب سلزة هون ولا من أول إن الله نزل ملاي موسى ما لا ينصرفنا يا شباب موسى يالتبالوا لأنه للعالمية والعجمة ومثله وإذ آتينا موسى الكتاب يا ونوال حكمه بينزل ألفتو علامة نصبه مفعول أول إن الله لن ينقضي آتا ممدود كهنا آتا أهون ندملو آتينا بمعنى أعطينا ولت نصبا ولت مفعول أسفل لقطا طيب سلز آتينا ملو فعلنا فاعلنا موسى ملو مفعول أولنا منصوب علامة نصبه فتحة مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ظهورها التعذر النلال زالي نبرج وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ملو أنجو التقاء الساكنين يلا مزلا يقين وإذ آتينا موسى ألفتو يلاك نطقا يلا أو لفظا من الكتابة مفعول ثاني تبلو تعربا جملة أتينا ملو محل مجرور نو لإضافة إذ إليه الآية 53 من سورة البقرة طيب سلز فتحة أصالة في الاسم المفرد مطلقا سنل له بكل إطلاق أرجنا يا شباب عندنا منصرف بيون غير المنصرف بيون ليلانيو ظاهرة كانت أو مقدرة علامة النصب طبعا على اسم المفرد لا فتحة له والموضع الثاني أن تكون الفتحة علامة للنصب في جمع التكسير المتقدم ذكره سلفا ما تغير فيه بناء مفرده إلى آخر ما قال والساتو يعلف يهونو جمع التكسير لا علامة النصب تهنا الليل أصالة منصرفا كان أو غير منصرف فالأول أي المنصرف ما لا تأتونه نحو وترى الجبال أي ترى فعل وفاعل نقول ترى يا شباب فعل نو فاعل من دنا ونو من لو بدو جزء أسالفنا بتاء المخاطب سيجمر استتاره واجب نو بلنا فعل مضارع مرفوع تجرد عن الناس والجازم ترى رأيت ترى نعم وعلامة رفعه ضمة مقدرة على الألف المحذوفة لالتقاء الساكنين منع من ذريها التعذر نو من لواه يا أتكرم ألف وصورة وانبينون فاعلوا ضمير مستتر نو أنت الجبال شاهداتنا السلاينو والجبال منصوب
على أنه مفعول به آيون እንግዲህ ብዙ ጊዜ አንዳንድ ጊዜ ተخريج ያደርጋሉ አንዳንድ ጊዜ አይخرجም لو خرجها كلها ጥሩ ነበር الآية እንግዲህ ሌላም ቦታ ቢኖር أواخر النمل ነው አይደል ያለው ترى الجبال تحسبها جامدة طيب مفعول به تبلو تنصبال وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وهو جمع تكسير منصرف نوال مدي جبل مفرد جمع جبال بتغيير الشكل والزيادة انه يتكسته معناته جمع تكسير سيون الف تجمرال እንደገና የጂሙ ሐረካ ምን ሆኗል ይያልን ነው ተቀይሯል ስለዚህ منصرفም ነው ተንዊን ይገባዋል الجر بالكسرام يقابوا والثاني نحو وعدكم الله مغانم كثيرة غير المنصرف يتبالو دقمو إيه الآية 20 من سورة الفتح عدكم الله إيه وعد ملو مدي فعل مادينو كافو مفعول أول ولتي سرى الوعد الله فعل مؤخر مغانم كثيرة مغانم مفعول ثاني شهيدات السلاين علامة النصب فتحة ظاهرة هنا عندما يعربوت እንግዲህ ተርኪብ ላይ يا شباب كافو مقدمو جدتان باختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل وعد الله إياكم مغانم ما لا تيجال بنفصله من النبر من الله يا شباب الله بالناس قدم وعد الله إياكم إياكم ملون من أرقنا منفصل أرقنا مغانم مفعول ثاني እንደዚህ ማድረግ አይቻልም ብለዋል وفي اختيار لا يجيء المنفصل إذا تأتى أن يجيء المتصل ضميرا متصل مامطات كتمچ يتچال في غير ضرورة شعرية ضميرا متصل منفصل አድርጎ ማምጣት አይቻልም ስለዚህ تقديم المفعول ግዴታ ይሆንባቸዋል ከሚባሉት ቦታዎች አንደኛው ይሄ ነው طيب وعد فعل ماضي والضمير المتصل به منصوب المحل على أنه مفعول أول لوعد مفعول أول تبلو إيه كاف المخاطبين ضمير المخاطبين لأن لو من شلال السو مفعول أول نو تبلو محل منصوبنا وعل طيب والاسم الكريم فاعل هاي مؤخر نلال ومغانم مفعول ثاني شاهداتنا السلاين ولتنيا مفعولنا على السو وهو منصوب علامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره وهو جمع تكسير لمغنم يهم يتجنوا يا شباب بالزيادة وتبديل الشكل مغنم سن الألف على النبرة بين الغين والنون من نجمر نجمع لاي ألف تجمري نون جمع لاي تكسري بعد أن كانت مفتوحة في المفرد غير منصرف للجمعية المكررة هن لالو لنا لو صيغة منتهى الجموع من لو إن ألف التأنيث ممدودة كانت أو مكسورة راساتشون شلو من يرقال بلنا كما سيأتي ما لا ينصرف يرقال يقببت سم طيب ولا فرق في نصبه بالفتحة بين أن يكون الإعراب ظاهرا فيه كما مر مالت الجبال لاينا مغانم لاي مالتاتشون እንግዲህ የተፈኑን في العبارة ነው ቅድም اسم المفرد ላይ فتحيቱ ظاهرا بتون مقدرا بتون የሚል አባባል ነው የተጠቀሙት አሁን እዚህኛው ላይ ደግሞ ኢዕራቡ ظاهرا ቢሆን مقدرا ቢሆን تفنن في العبارة او مقدرا كما في نحو وانكحوا الايام منكم الآية 32 من سورة النور እንግዲህ አንኪሑ አጋቡ ነው الأيام አያማ ማለት እነዚህን ባል የሌላቸውን ባል እንዲኖራቸው አድርጋችሁ ሸሪዓ በሚፈቅደው መሰረት ዳሯቸው ነው የሚለው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ስለዚህ ይሄ الأيام አሁን ሲታይ አሊፍ ነው መጨረሻው لا تظهر فيه الفتحة لكن منصوب ነው بفتحة مقدرة لانه كما يعرف انكحوا فعل وفاعل والأيام منصوب بأنكحوا
على أنه مفعول به وعلامة نصبه فتحة مقدرة على الألف نعم منع من ظهورها التعذر لأنه مقصور مالت انجدي ياو آخر ألف ونسم شرط الله يسم قيد وهو أيام ملو جمع تكسير لأيم أيم لم لو مفرد أيمنا لسو جمع تكسيرنا وعلو أي نقدي زيادة من وربتال تبديل الشكل من وربتال أيم دقم سيفسروا وهي أيم مالتال من ليس لها زوج بالي للاتنا تعالوا أيم متبالو بكرا كانت أو ثيبا مالت انجدي أقبتا ما تاك دنجلم بتهون كالا قباج أيم تبالال أقبتا دقمو سايقوهانو قرتو تفتا كالا بالي اللتشم بتهون من تبالال لتشالو عندان نسوة شباب أيمن بذو قزي يميتاكموت لمن دين بتشانو لقال متاي مثلات شوال يهجن بلغة درجة الفاكي رحمه الله سيفسروا لن ባላልባዎች ባል የሌላቸው አግብተው የሚያውቁም ቢሆኑ አግብተው የማያውቁም ቢሆኑ አንዷ አይም ትባላለች ብዙ ሲሆኑ አያማ ይባላሉ ስለዚህ አሁን ይሄ فتحة في جمع التكسير لاي علامة النصب ستهن أصالة مطلقا نلالا لك عند مفرد جمع التكسير منصرف بيهن منصرف بايهن إعراب ظاهر بيهن مقدر بهن علامة النصب جمع التكسير فتحانات متفنة قالوا نكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه